تخيل أن وزنك لم يتغير كثيراً. طعامك تقريباً كما هو، حركتك كما كانت، ثم فجأة تلاحظ أن البنطال لم يعد يغلق بسهولة، وأن البطن أصبح يتقدم خطوة قبل باقي الجسم. السؤال المخيف هنا: ماذا لو لم تكن المشكلة في الدهون التي تراها فقط، بل في دهون أعمق صامتة تلتف حول أعضائك من الداخل؟ ابق معي للنهاية، لأننا لن نتحدث عن رجيم سريع ولا عن وصفة سحرية. سنتتبع ما يحدث داخل الجسم بعد 40، ولماذا يصبح الكرش أكثر عناداً، ثم نصل تدريجياً إلى خطوات بسيطة قد تغير شكل الخصر والطاقة وحتى قراءات السكر. وبعد هذه الفقرة اضغط إعجاب للفيديو إذا شعرت أن هذا الموضوع يلمسك أو يلمس شخصاً قريباً منك، لأن وصول المعلومة قد يوقظ شخصاً قبل أن يتأخر. كان لدي مريض سنسميه سامر، عمره 46 عاماً. جاء يقول: دكتور، أنا لا آكل أكثر من قبل، فلماذا بطني تكبر؟ كان وزنه زائداً قليلاً، لكن المفاجأة لم تكن في الميزان. المفاجأة كانت في محيط الخصر وفي التحاليل: سكر صائم على الحافة، دهون ثلاثية مرتفعة، ونوم متقطع. سامر لم يكن كسولاً، ولم يكن فاقد الإرادة. كان جسمه فقط يرسل رسالة، لكنه كان يقرأها بطريقة خاطئة. هل لاحظت هذا من قبل؟ شخص لا يبدو بديناً جداً لكن بطنه بارز؟ أو امرأة بعد 40 تقول: نفس أكلي، نفس حياتي، لكن الدهون أصبحت في الخصر تحديداً. هنا تبدأ القصة الحقيقية. دهون البطن ليست نوعاً واحداً. هناك دهون تحت الجلد يمكن إمساكها باليد، وهناك دهون حشوية أعمق تعيش حول الكبد والأمعاء والبنكرياس، وهذه الأخيرة هي التي يقلق منها الأطباء أكثر، لأنها ليست مخزناً صامتاً فقط. بعد 40 تحدث تغييرات صغيرة لكنها متراكمة. الكتلة العضلية تبدأ بالانخفاض تدريجياً إذا لم نحافظ عليها، والعضلات ليست فقط للشكل والقوة. العضلات تستهلك الطاقة وتساعد الجسم على التعامل مع السكر. عندما تقل العضلات يصبح الجسم أقل قدرة على حرق نفس كمية الطعام القديمة، لذلك قد تأكل كما كنت تأكل في 30، لكن جسمك لم يعد يتعامل مع الطعام بالطريقة نفسها. شارك هذا الفيديو مع شخص يقول دائماً: أنا لا آكل كثيراً ومع ذلك بطني تكبر، فقد يكون بحاجة إلى سماع هذه النقطة تحديداً. وهناك عامل آخر: الإنسولين. الإنسولين هو الهرمون الذي يساعد السكر على دخول الخلايا، لكن مع العمر وقلة الحركة وكثرة النشويات السريعة والسهر والتوتر قد تصبح الخلايا أقل استجابة له، فيضطر الجسم لإفراز المزيد. وعندما يبقى الإنسولين مرتفعاً كثيراً يصبح حرق الدهون أصعب، وتزداد قابلية الجسم لتخزين الدهون حول البطن. برأيك، لماذا يشعر بعض الناس بالجوع بعد وجبة كبيرة بساعتين فقط؟ أحياناً لأن الوجبة رفعت السكر بسرعة ثم هبط بسرعة، فطلب الجسم طعاماً جديداً. ولا ننسى النوم. كثيرون يستهينون به، لكن النوم المتقطع لا يترك أثره على المزاج فقط. عندما يقل النوم أو يضطرب تزيد الشهية، وتزداد الرغبة في السكريات، ويصبح الجسم أكثر توتراً. ومع التوتر يرتفع الكورتيزول، وهو هرمون مفيد في الظروف الطبيعية، لكنه عندما يبقى مرتفعاً بسبب ضغط يومي مزمن قد يدفع الجسم إلى تخزين الدهون في منطقة البطن. كم شخص حولك يقول: بطني زادت في فترة ضغط العمل أو الحزن أو قلة النوم؟ عند النساء هناك فصل خاص في القصة. مع اقتراب سن انقطاع الطمث وبعده ينخفض الإستروجين، وقد يتغير توزيع الدهون في الجسم. الدهون التي كانت تميل إلى الفخذين أو الأرداف قد تبدأ بالظهور أكثر حول الخصر. وهذا لا يعني أن الأمر خارج السيطرة، لكنه يعني أن الحل يجب أن يكون أذكى من مجرد تقليل الطعام بعشوائية. الآن، قبل أن نتحدث عن الحل، دعني أقول لك شيئاً مهماً. لا توجد طريقة لحرق دهون البطن وحدها بمعزل عن الجسم. تمارين البطن تقوي العضلات،
لكنها لا تذيب الدهون فوقها وحدها. الحل الحقيقي هو خفض الدهون الحشوية عبر 3 مفاتيح: الطعام الذي يهدئ الإنسولين، الحركة التي توقظ العضلات، والنوم الذي يخفض إشارات التخزين. لكن كيف نطبق ذلك بدون حرمان؟ المفتاح الأول: ابدأ من الطبق لا من الميزان. في كل وجبة رئيسية اجعل هناك بروتيناً واضحاً: بيض، سمك، دجاج، لبن يوناني غير محلى، بقوليات أو لحم قليل الدهون حسب حالتك. البروتين يساعد على الشبع ويحافظ على العضلات. أضف إليه خضاراً كثيرة، خصوصاً الورقيات والخيار والبروكلي والكوسة والسلطة. ثم اجعل النشويات أبطأ وأذكى: شوفان، عدس، فول، حمص، بطاطا مسلوقة بكمية معتدلة، أو خبز حبوب كاملة. الفكرة ليست منع الكربوهيدرات، بل منع الارتفاع السريع والمتكرر للسكر. وهنا تأتي وصفة بسيطة يمكن إدخالها في الروتين: ملعقة طعام من بذور الشيا أو بذور الكتان المطحونة، تنقع في كوب زبادي طبيعي غير محلى أو ماء لمدة 20 إلى 30 دقيقة، ويمكن إضافة رشة قرفة وقطع قليلة من التوت أو نصف تفاحة. أفضل وقت لها كوجبة خفيفة بين الغداء والعشاء، أو ضمن فطور غني بالبروتين. لماذا؟ لأنها تضيف أليافاً تساعد على الشبع، وقد تبطئ امتصاص السكر من الوجبة. لكنها ليست علاجاً سحرياً، ولا تعمل إذا كانت بقية اليوم مليئة بالعصائر والحلويات والخبز الأبيض. المفتاح الثاني، وهو الذي غير قصة سامر: المشي بعد الأكل. لم أطلب منه في البداية أن يدخل نادياً رياضياً أو يجري. طلبت منه فقط أن يمشي 10 إلى 15 دقيقة بعد أكبر وجبة في يومه. هذه الحركة الصغيرة تساعد العضلات على استخدام جزء من السكر الموجود في الدم، ومع الوقت عندما تتكرر يومياً تصبح كأنك ترسل للجسم رسالة: لا تخزن كل شيء، استخدم بعضه الآن. هل تبدو بسيطة؟ نعم، لكن بساطتها هي سبب قوتها. بعد أسبوعين لم يقل سامر إن الكرش اختفى، هذا غير واقعي، لكنه قال جملة أهم: الجوع المسائي قل. وبعد شهر بدأ محيط الخصر ينقص سنتيمترات قليلة. هنا يجب أن نفهم أن محيط الخصر أحياناً يحكي الحقيقة قبل الميزان. قد تبني قليلاً من العضلات وتفقد دهوناً حشوية، فيبدو الميزان بطيئاً، لكن البنطال يخبرك بما يحدث. المفتاح الثالث: تمارين المقاومة 2 أسبوعياً على الأقل. بعد 40 خسارة العضلات تجعل دهون البطن أكثر عناداً، لذلك نحتاج أن نقول للعضلات: ابقي هنا. تمارين بسيطة تكفي كبداية: قرفصاء على كرسي، دفع الحائط، حمل أوزان خفيفة، تمارين مطاط المقاومة، أو تمارين بإشراف مختص إذا كانت لديك مشاكل في الركبة أو الظهر. لا تحتاج أن تصبح رياضياً محترفاً، تحتاج فقط أن تمنع جسمك من التحول إلى جسم أقل عضلاً وأكثر تخزيناً. المفتاح الرابع: العشاء الهادئ. إذا كان عشاؤك كبيراً ومتأخراً ومليئاً بالنشويات، فأنت تطلب من جسمك إدارة سكر وطاقة في وقت يستعد فيه للنوم. جرب لمدة أسبوعين أن يكون العشاء أبكر وأخف: بروتين مع سلطة أو شوربة خضار، أو زبادي غير محلى مع بذور، أو بيض مع خضار. واترك بين العشاء والنوم 2 إلى 3 ساعات إن أمكن. ليس الهدف الجوع، بل إعطاء الجسم فرصة للهدوء. والآن الفوائد التي يلاحظها الشخص عند الالتزام: أولاً، الجوع يصبح أهدأ. ثانياً، الطاقة بعد الأكل تتحسن بدل النعاس الثقيل. ثالثاً، النوم يصبح أعمق لأن العشاء لم يعد عبئاً. رابعاً، قراءات السكر والدهون الثلاثية تتحسن عند بعض الناس مع نزول الوزن والحركة المنتظمة.
وخامساً، محيط الخصر يبدأ بإرسال إشارة جميلة أن الدهون الأخطر بدأت تستجيب، لكن لا بد من التحذيرات. إذا كنت مريض سكري وتستخدم الإنسولين أو أدوية تخفض السكر، لا تغير طعامك أو نشاطك فجأة دون متابعة طبيبك، لأن السكر قد ينخفض. إذا لديك مرض كلى، انتبه من زيادة البروتين أو بعض البذور دون استشارة. إذا كنت تستخدم مميعات دم، فاسأل طبيبك قبل الإكثار من بذور الكتان أو أي مكملات. وإذا كان البطن يكبر بسرعة أو معه ألم، قيء، اصفرار، تورم شديد، نزول وزن غير مبرر أو تغيرات في الإخراج، فهذه ليست قصة كرش عادي ويجب مراجعة الطبيب. وفي النهاية، دهون البطن بعد 40 ليست غالباً بسبب لقمة واحدة زائدة، بل بسبب تغير في العضلات والهرمونات والإنسولين والنوم والتوتر وطريقة توزيع الدهون. ابدأ بقياس محيط خصرك، ثم عدل طبقك، امشي بعد الأكل، درب عضلاتك 2 أسبوعياً، واهدأ في عشاء الليل. والسؤال لك: ما أكثر شيء لاحظته بعد 40؟ زيادة البطن رغم ثبات الوزن؟ الجوع الليلي؟ أم التعب بعد الأكل؟ اكتب تجربتك في التعليقات، واشترك في القناة، وشارك الفيديو مع شخص يحتاج هذه المعلومة. إلى اللقاء في الفيديو القادم، ودمتم في رعاية الله. المعلومات هنا للتوعية فقط، ولا تغني عن استشارة الطبيب المختص في حالتك الخاصة.